مرحبا فيكم، معكم أمين التاجر، وأهلا فيكم في حلقة جديدة من عرفتوا شلون. اليوم موضوعنا موضوع وايد مهم، خصوصا حق الأوائل اللي شغالين في مجال البرمجة وفي مجال الأنظمة وفي مجال الاي تي بالخصوص. بنتكلم عن نظام التشغيل اللي يسمونه اللينكس. طبعا حق اللي ما عنده فكرة، اللينكس يعتبر اوبريتنج سيستم او نظام تشغيل مفتوح المصدر، ومن الأنظمة اللي صار لها أكثر تقريبا من 25 سنة، بدأ تقريبا في التسعينات. ونظام التشغيل ليش مميز؟ إذا أنت جاي من عالم الويندوز يمكن تكتشف أن في عندك مشكلة وايد عودة، خصوصا إذا أنت مبرمج. الشيء اللي وايد عود هو أن أنت ما عندك أكسس مثل ما نقول على السورس كود أو على شفرة المصدر. يعني لو بغيت أن تعدل على الويندوز يوم من الأيام، بغيت تعدل على النظام، تسوي شغلة خاصة فيك أنت داخل النظام، تبي تعرف شغلة معينة شلون تشتغل، هاي الحكي ما تقدر تسويه. لكن مع اللينكس نظام التشغيل يستعمل شغله يمكن تكلمنا عنها، يسمونها الاوبن سورس اذا تذكرون، او البرمجه مفتوحه المصدر. وهاي الشيء ايش معناته؟ معناته ان اللينكس كنظام تشغيل الكود ماله متوفر من البدايه للنهايه. مو بس دي، حتى كل التعديلات اللي مر عليها نظام التشغيل بين عندكم. فرضا اذا واحد حب يطالع قبل 15 سنه شنو بالضبط عدله داخل اللينكس، بعد تقدر تسوي الشغله. بعض الأوادم يمكن يسألون ليش هاي الشغلة مهمة؟ يعني ليش أنا بعور راسي صراحة في شغلة مثل هذا؟ شيء وايد تكنيكال. هاي الحكي يفرق حق الشركات العودة مثل مين؟ مثل جوجل، مثل انفيديا، أو حتى بعض الشركات اللي وايد تحاسب على السكيورتي. لأن هذا الشيء يسمح لهم أن يعدلون بعض الأنظمة مالتهم، أو حتى يعدلون نظام اللينكس على أساس مثلا إذا عندهم هاردوير يبون يسوون له سبورت، يبون يدعمونه. أكبر مثال الكروم بوك، اللي شغالين على الكروم بوك مال الجوجل، اللابتوبات اللي هي وايد تشيب، يمكن ما يدري ان هاي النظام يستعمل اوريجينالي اللينكس اوبريتنج سيستم. وهاي واحده من الشغلات اللي جدا مميزه فيه، انك تقدر تعدل على كل شيء، تقدر تعرف حتى الشغلات شلون تشتغل. فاكبر مثال، يعني انا من الاشخاص يمكن الحين عرفتوا انتم من هالفيديوهات ان احب اعرف شلون الشغلات تشتغل من الاساس. مع اللينكس اقدر اعرف بالضبط شلون البارتات المهمه داخل الاوبريتنج سيستم، داخل نظام التشغيل، شلون هاي الشغلات تشتغل. مثلا ان اطق على حبه مثلا الشت داون، اذا اطق على حبه السليب او الهايبرنيت، ساعات انا كمبرمج بعرف هاي السوالف شلون تشتغل. وما في احسن من ان انا اطالع شفره المصدر مالت لينكس، لان فيها تفاصيل وايد، وخصوصا حق المبرمجين. لكن بعد ابى اكون وياكم وايد واضح من البدايه، قراءه الكود مالت اللينكس ترى مو شيء سهل. تحتاج ان انت تكون متمكن في لغه جدا صعبه يسمونها السي، لغه السي والسي بلس بلس. طبعا معظم الكود مال اللينكس يستعمل السي، وفي فرق بين السي والسي بلس بلس، لكن هاي تعتبر من اللغات اللي وايد صعبه. ليش؟ لان لازم تنزل شويه وتعرف النظام مالك شلون يشتغل. تبي تعرف شلون الميموري او الذاكره تشتغل، تحتاج تعرف شلون الهاردوير يشتغل، شلون هالتفاصيل. لان في النهايه اللينكس كاوبريتنج سيستم وظيفته انه هو يكون بين الهاردوير مالك وبينك انت كيوزر. يعني وظيفه نظام التشغيل اذا نكون يعني نبي نسوي لها سمرايزيشن في لاين واحد، قاعد ياخذ منك كل التفاصيل الصعبه اللي لها علاقه بالتعامل مع الهاردوير، ويعطيك نظام وسموث اكسبيرينس تقدر تستعمل اللينكس على اي جهاز او على اي شيء ثاني. من الشغلات اللي تخلي اللينكس وايد مشهور انه وايد سريع، ويعتبر او يسمون الشغله الميموري فوت برنت، انه هو جدا جدا يعني مساحته صغيره، فتقدر تخليه على التليفونات، تقدر تخليه مثلا على حتى اجهزه غريبه، اجهزه كلش صغيره تستغرب من عليها لينكس. وحق الاوادم اللي ما عندهم فكره، ترى حتى الاندرويد فونز، السامسونج والاتش تي سي وكل هالتليفونات اللي تسمعون عنها، ترى في النهايه الاندرويد ديفايس نفسه، الاندرويد اوبريتنج سيستم، موجود وشغال من الاساس على اللينكس انفايرمنت، على لينكس اوبريتنج سيستم. وهاي واحده من الشغلات اللي مو كل مين يدري عنها. فاي اللينكس شيء جدا فظيع، واللي حاب يقدر يدش على الموقع اللي بخلي لكم اياه هنا عقب شوي، على اساس تطلعون السورس كود. وان شاء الله بيكون عندنا سلسله جايه في المستقبل بنتعرف شلون على تفاصيل نظام التشغيل، شلون نقدر نكتب حتى نظام التشغيل الخاص فينا اذا بغينا مثلا نبرمج حق الكمبيوتر، او بغينا نسوي نظام تشغيل خاص فينا حق التليفون. فان شاء الله عندنا وايد محتوى رائع، واتمنى استانستوا. اشوفكم الحلقه الجايه.